السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم من تحت المطر. هنتكلم النهاردة عن دور الأنفلونزا اللي ممكن يصيب الكثير من السيدات الحوامل في فصل الشتاء بالأخص. دور الأنفلونزا إزاي تتعاملي معاه؟ هل هناك علاج ليه ولا لأ؟ ده اللي هنعرفه في حلقة النهاردة. يا ريت تتابعونا لحد النهاية عشان نقول لكم التصرف السليم اللي ما يأذيش الجنين لو أصبتي بالزكام أو البرد، وتتعاملي إزاي والأدوية الآمنة. خليني أقول لكم اللي ممكن يكون في أذهانكم. هل الكحة ممكن تؤذي الجنين ولا لأ؟ هل العطس الكتير ممكن يؤذي الجنين ولا لأ؟ هل دور الإنفلونزا ممكن يوصل للجنين ولا لأ؟ الإجابة لأ. طيب، أعالج الإنفلونزا إزاي وأنا حامل؟ خليني أقولك إن الإنفلونزا ده فيروس حمض نووي بيتشكل من 5 أجناس من عائلة الفيروسات المخاطية القويمة. إيه ده؟ هو مش هيأذي الجنين الحمد لله؟ والله الحمد لله. ولا العطس الكتير ده ولا العطس الكتير ده ولا الكحة الكتيرة ولا الكحة الكتيرة، إلا يعني وقفة هنا قبل ما أكمل كلامي. السيدات الحوامل اللي مقبلين على ولادة ومتعارف أو معروف من قبل إن هم هيولدوا ولادة قيصرية، ياخدوا بالهم بس من الكحة إن هم مش بيعالجوها. يجب عليك الذهاب إلى الطبيب فورا وأخذ علاج فعال للكحة والسعال. ليه؟ الخوف بس من بعد الولادة الكحة دي تأثر على الجرح، غير كده مفيش أي أذى هيصيب ابنك في بطنك ولا من بعد الولادة بإذن الله. طيب، نرجع إلى كلامنا عن فيروس الإنفلونزا. فيروس الإنفلونزا فيروس مشكلته إنه ذكي جدا، بيخدع الجهاز المناعي. يعني إيه؟ الجهاز المناعي عشان يقاوم أي عدوى بيسجل بياناتها. عندي العدوى نوعين: عدوى بكتيرية نقدر نساعد الجهاز المناعي فيها وندي مضاد حيوي. في العدوى الفيروسية ما ينفعش ندي مضاد حيوي. ليه؟ العدوى الفيروسية الفيروس بيهاجم الخلايا الحية، ما تقدريش تدي مضاد حيوي في الحالة دي. العدوى الفيروسية، أي عدوى فيروسية بتدخل الجهاز المناعي شاطر بيأيد بياناتها وبيحاول يقاومها لحد ما يتغلب عليها، وبيكتب كده ايه مواصفاتها: كانت لونها مش عارف كذا، وكان اسمها كذا، وكانت داخله تبوظ لي كذا، ويبدأ يأيدها عنده في السجلات عشان لو دخلت الجسم مرة تانية ما تدخلش أصلا من الباب. ده كلام جميل. أمال ليه فيروس الإنفلونزا مستمر مع الإنسان، مستمر يخلص منه بعد شوية ممكن يجيله تاني؟ لأن فيروس الإنفلونزا فيروس عنده قدرة عالية جدا على تغيير وتيرة بنية البروتينات الموجودة على سطحه. يعني من الآخر بيغير من شكله وهو داخل في كل مرة. وده اللي بيفسر هو ليه تطعيم الإنفلونزا بينزل كل سنة، ليه مش موجود طول السنة. مش موجود طول السنة لأن خلال السنة الناس بتدرس إيه هو الشكل الجديد بتاع فيروس الإنفلونزا الأكثر انتشارا. وخلي بالكم إن فيروسات الإنفلونزا كتيرة جدا. اللقاحات بتاعت الإنفلونزا هي بتقلل شوية من عدد هذه الفيروسات. طيب، نرجع لكلامنا. يبقى إذن هنا الجهاز المناعي مش في كل مرة هيقدر يتعرف على إن ده عدوى فيروسية بتاعة فيروس الإنفلونزا، فبالتالي هيقدر يدخل له مرة واثنين وثلاثة، ودي بتبقى الخطورة. وخلينا أقول لكم بقى خطورة العدوى بتاعة الإنفلونزا إنها سريعة الانتشار. شخص واحد بس ممكن يعطس عطسة واحدة، أو واحد عنده سعال يكح كحة واحدة، في هذه العطس أو هذه الكحة ممكن يخرج منه حوالي 500,000 جسيمات من هذا الفيروس. بمجرد ما نستنشق الهواء المحيط بهذه الجسيمات
ويوصل للجهاز التنفسي بتاعنا، دخل الفيروس خلاص. وبعد ما يدخل الفيروس بياخد من حوالي نص يوم ليومين عشان يتغلب، عفوا من نص يوم ليوم، ومن تاني يوم بتبتدي الأعراض تظهر عليك. طيب الفيروس بيقعد من حوالي 5 أيام إلى 9 أيام في جسم الإنسان. بالنسبة بقى لعلاج فيروس الإنفلونزا، فيروس الإنفلونزا زي ما قلنا العدوى الفيروسية ما ينفعش معاها مضادات حيوية، أما بينفع معاها حاجة اسمها إيه؟ إن الجهاز المناعي هو اللي بيحاربها بس. يعني ما ناخدش أي حاجة، لا، بناخد مسكنات عشان نحاول إن إحنا إيه؟ ما نحسش بالألم قدر المستطاع. بس المسكنات دي بالنسبة للحوامل ممكن تؤذي الجنين لو ما كانتش هي من النوع الآمن. في غير الحمل كنا بناخد ممكن بلى أزرق، والبلى الأزرق ده كان بيخففنا ولا بنحس بالبرد، بس عشان هو كان قوي جدا كان في مواد مسكنة قوية جدا جدا جدا. هذه المواد المسكنة ممكن تتغلغل وتؤذي الجنين. أول 3 شهور ممكن تودي في داهية، آخر 3 شهور ممكن توديني إلى ولادة مبكرة لا قدر الله. طيب أمال إيه المسكنات الآمنة؟ هي مادة الباراسيتامول فقط. مادة الباراسيتامول هي المادة الآمنة للحوامل إن هم ياخدوها. موجودة فين؟ موجودة في البنادول العادي، موجودة في الباراسيتامول، موجودة في السيتال، موجودة في أدوية كتيرة جدا، بس بنتأكد من الطبيب بتاعنا أو من الصيدلي إنها تحتوي على الباراسيتامول فقط لا غير. ده كمسكن للألم وعند اللزوم فقط. يعني أعراض الإنفلونزا على فكرة متعددة، مش كل الناس بتحس بنفس الأعراض. يعني في حد بيحس بتكسير في العظام، حد بيحس بارتفاع درجة الحرارة، حد بيحس بانسداد الأنف، في حد بيحس بسيلان الأنف، في حد بيحس بحاجات كتيرة جدا جدا من أشكال وأعراض الإنفلونزا. فالمادة المسكنة اللي معانا هي الباراسيتامول. بس كده، ده كده دي من ناحية تسكين الألم. من ناحية العلاج هو الجهاز المناعي المفترض يشتغل. طيب ما نديله أي داعم. الداعم بتاع الجهاز المناعي زي ما قلنا في حلقات قبل كده ونقولها تاني هي فيتامين سي. فيتامين سي أو فيتامين جيم باللغة العربية، فيتامين جيم بالإنجليزي فيتامين سي. فيتامين سي ده صديق والمعشوق بتاع الجهاز المناعي، هو أكتر حاجة بترفع كفاءة الجهاز المناعي. والجهاز المناعي في فترة الحمل بيكون ضعيف شوية، والضعف ده اتكلمنا عنه قبل كده. سببه إيه؟ سببه إنه مش عايز يتعرف على الجنين إنه مش كائن غريب على الجسم، فمش عايز يهاجمه، فبالتالي يقول لك أنا مش هشتغل بكفاءة. دي سبحان الله فترة ربنا سبحانه وتعالى عملها للحامل إن يكون جهازها المناعي ضعيف، عشان لو اتعرف على الجنين إنه شيء غريب عن الجسم هيهاجمه، فبالتالي ربنا بيخلي الجهاز المناعي في فترة الحمل ضعيف شوية. فلما بيجي دور البرد أو الإنفلونزا بنبقى محتاجين إن احنا نرفع كفاءة هذا الجهاز المناعي. ناخد له إيه؟ فيتامين سي. طب فيتامين سي بيضر الحوامل، ده بيعمل بلاوي زرقاء، ده كذا وكذا وكذا وكذا. يا جماعة فيتامين سي هيضر الحامل بكميات عالية جدا جدا، ولكن احنا بنتكلم عن فيتامين سي للعلاج. ممكن ناخد ايه؟ ممكن ناخد حاجة زي من الصيدلية فيتامين سي اللي هو فيتاسيد او سيفامول مثلا. سيفامول بيبقى ممكن فيه عندنا مسكن، وايضا في مادة في مادة الباراسيتامول المسكنة، وفي ايضا فيتامين سي. يعني الاثنين فيتامين سي والباراسيتامول دي موجودة في عقار زي السيفامول، وفي عقارات كتيرة بتبقى محتوية على السيفامول على الفيتامين سي وعلى الباراسيتامول، هي كمسكن وكداعم للجهاز المناعي، ودي بتتاخد آمنة في فترة الحمل طبعا عند اللزوم فقط. ونحاول ان احنا نتغذى كويس على الحاجات اللي فيها فيتامين سي. ناكل خضروات كتير جدا، والخضروات الخضراء نتغذى عليها كويس. البرتقال، اليوستفندي او اليوسفي، الفراولة، عندنا الليمون مع الليمون الدافي مع العسل الابيض مع ميه دافيه، ده بيهدي كمان من التهاب الحلق.
بالنسبة للكحة في أدوية آمنة أيضا للكحة والسعال، لكن عايز أقولك إن الكحة ليها دلالات كتيرة جدا. مش عايزين نحكم على إن الكحة اللي عندنا دي كحة ناتجة عن الزكام وما تطورتش إلى عدوى بكتيرية، لأن العدوى الفيروسية ممكن يتطور الأمر لو اتثابت ما اتعالجتش إلى عدوى بكتيرية بعد كده فتحتاجي لمضاد حيوي. مين اللي هيقرر إن أنت تحتاجي مضاد حيوي؟ الطبيب اللي هيشوف بنفسه إن الموضوع وصل إلى أن يكون عدوى بكتيرية مش عدوى فيروسية، وهنا ساعتها بتحتاجي مضاد حيوي. والمضادات الحيوية في فترة الحمل في مضادات حيوية آمنة من عائلة الأموكسيسيلين، فدي طبعا مش عايز اقول بقى الاسماء التجاريه عشان الناس ما تجريش من نفسها وتروح تشتري المضاد الحيوي. طبعا المضاد الحيوي لازم يتاخد بحذر شديد جدا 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 في فتره الحمل، وخاصه اول 3 شهور واخر 3 شهور والحمل كله، بس الفترتين الاوليين والاخريتين دول مهمين جدا جدا جدا. طيب يبقى هنا عندنا ممكن نجيب ايه من الصيدلية؟ مثلا لو عندنا سعال ناتج عن الزكام العادي، ممكن عندنا في دواء زي خلاصة أوراق اللبلاب، أوراق الزعتر، عندنا أوراق ماء الجوافة، وممكن نعمل مغلي الجوافة بنفسنا، إن احنا نجيب أوراق الجوافة من العطار أو من أي شجرة ورق جوافة، نغسلها كويس ونغلي الورق بتاعها ونشربه. ده بالنسبة للناس اللي عندها كحة مستمرة. الناس اللي عندهم زكام ودور البرد زي ما قلنا الباراسيتامول عند اللزوم، وشرب السوائل الدافية على طول على طول على طول، واليانسون. طيب اليانسون مضر بالحامل يا جدعان؟ مضر بالحامل عند الافراط، اي افراط في الدنيا في اي حاجه، حتى لو جبتولي مالتي فيتامينز وقلتولي ان الفيتامينات دي مهمه جدا للحامل وانا هاخدها صبح وليل صبح وليل صبح وليل صبح وليل، هتؤذي الحامل. ليه؟ لان الافراط في اي حاجه مضر. فاحنا بنتكلم عن علاج اليانسون كعلاج للحامل. اليانسون فيه فيتامين سي وفيه مضاد اكسده، ده شيء كويس جدا للجهاز المناعي عشان يشتغل ويقاوم دور الانفلونزا اللي حضرتك بتعاني منه. دور الانفلونزا من 5 ايام ل9 ايام، تستحمليهم، هتبعدي عن الاشخاص المصابين، هنغسل ايدينا كويس. غسيل الايادي والنظافه بتقضي على الفيروسات اللي ممكن تهاجم الخلايا الحيه في جسم الانسان. دي كانت حلقتنا عن الزكام. الزكام بمنتهى البساطة وخلاصة الأمر هو مسكنات وحاجة بترفع المناعة اللي بتحتوي على فيتامين سي، بس كده. وألف سلامة على الحلوين، ونشوفكم إن شاء الله في حلقة جاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.